Loves you. السلام عليكم. حبيبي، عليكم السلام. يقول لك اخوي، اكو صيدلية هنا؟ بنشرتي يعني؟ حبيبي، هاي صيدلية. صيدليه. اي حبيبي. لا، العفو، العاد. تفضل. عندي بس فرحه وقحه ونشله وظهري يوجعني، بس شكل لي من كل شيء شوية ادويه. طماطة هي طماطة شكلها. لا، بس على مود المرض غير. حبيبي، انت شنو اللي بيك؟ عندك ورقة راجيتك؟ عندك؟ اخوي نايم، ما رضى يجي. ورقة. بس اللي هاي والله لا اصدق. راجيتها مال الدكتور. انت نايم، ما يقبل يجي هاي. بعد شو تريد؟ هسه غير افتهم ايش بيك حتى اعطيك؟ بس سؤال. ها ايه. هاي شنو هاي؟ حبيبي، هذا كبسول. ايش كبر هذا؟ وصيدليتنا البركة وكل شيء خير وبركة ان شاء الله. شوف. المحل كبير. احنا كان هذا المحل الثاني هم منه، بس طقيناه. عم طلع؟ ايه. طلع تفرع. عافية. هاي شنو؟ هاي قطرة مال عين. كبير هاي. حبيبي، خير وبركة، كل شيء عندنا كبير. قول حبيبي، هسه شو تريد؟ يلا يلا يلا. بعد البركة هاي يعني احس نفسي صرت احسن من الاول. فدوى لعمرك، فدوى لقلبك، طبعا احنا مشكور هواي ناس. أستاذ. لا لا، قل لي شو تريد حتى خدمك، بس يعني احنا هواي ناس. رايد شغله بس لا. اي، قل لي شنو هي؟ لا لا، هاي احكي صرت حبيبي. زين والله. حبيبي، احكي. اخوي، صرت زين، ما بي. احسن، زين، على عيني وعلى راسي، احكي شو تريد حتى اعطيك. كنت رايد تحميله، بس صرت اي. زين. هاي تحميل، تعال. يا اخي، لا ما دخيلك شوي ارتاح لك عيني، دخيلك لا تأذيني، شوي ارتاح خليني. لا. هاي تحميله.